السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لماذا الأغلبية لا يشتركون في قناتك؟ السبب أن الأغلبية لا يهتمون بالاشتراك، بل يهتمون أنهم يتفرجون على الفيديو ويضغطون إعجابا ويكملونها ويخرجون من الفيديو. أما البعض يشتركون في القناة لأنهم لا ينسون الاشتراك. أنا منزل فيديو النهاردة، ودخلت على الإحصائيات ولقيت الفيديو جاب 300 حاجة و70 مشاهدة و6 مشتركين و69 لايك. يعني الفيديو كويس ولكن المشتركين قليلين. أنا بحب أقول لك الملاحظة دي، وما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يصل لك كل جديد. وآخر حاجة تصلي على النبي.